السلام عليكم، نتمنى تكونوا بأحسن الأحوال. طبق اليوم هو طبق مغربي، المكون الأساسي ديالو هو أرجل العجل أو الكرعين. سوف نحضره معا خطوة بخطوة، ولكن قبل ما نبداو نتمنى تضغطوا على زر الاشتراك مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد قناة مقلاه، ولما لا لايك للفيديو. ونبداو على بركة الله. ولتحضير الوصفة سوف نحتاج لرجل عجل أو كرعين، كما سنحتاج إلى كوب زبيب منقوع مسبقا في الماء، وكذلك زبدية أو زلافة حمص منقوع في الماء مع الاحتفاظ أكيد بالقشرة، وبصلة مقطعة إلى شرائح، و8 فصوص ثوم مع 2 إلى 3 أعواد قرفة، وملعقة صغيرة ممتلئة من الكزبرة الجافة، ونصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل، وملعقتين صغيرتين من الفلفل الحلو أو البابريكا. كما سنحتاج إلى ملعقة صغيرة من الكركم، وملعقة صغيرة كذلك من الزعفران مذاب في ماء ساخن، وأكيد ملح وفلفل أسود أو أبيض حسب الذوق، وملعقة كبيرة عسل اللي غتكون اختيارية، بالإضافة إلى نصف كأس زيت زيتون أي ما يعادل 120 مليلتر، ولتر من الماء الساخن. والآن يلا ندوزو إلى تحضير الوصفة. في كوكوت أو قدر نضع قطع رجل العجل أو الكرعين، ونقوم بإضافة البصل شرائح، هي كانت بصلة كبيرة مقطعة إلى شرائح، مع إضافة الثوم وأعواد القرفة. قلنا هنا 8 فصوص ديال الثوم، و2 إلى 3 أعواد قرفة. ونقوم هنا بإضافة التوابل اللي هي الكزبرة الجافة مع الكركم، الزنجبيل اللي كان تقريبا نصف ملعقة، وبابريكا أو التحميرة، أكيد ملح وفلفل أسود أو أبيض حسب الذوق، ومع إضافة زيت الزيتون اللي تقريبا قلنا نصف كأس شاي. وأكيد منساوش الزعفران الشعراء أو كما تنقولوا الزعفران الحر اللي كان مذاب في الماء الساخن. وهنايا نمرقو نضيف تقريبا لتر ديال الماء الساخن، المهم أنه قطع الكرعين خاصها تكون مغطاة بالكامل. ونغلق الكوكوت وتكون مدة الطهي تقريبا 40 دقيقة.
ومن بعد هذه المدة الزمنية سنقوم بإضافة الحمص. وبالنسبة لمدة طهي الحمص هي تختلف على حسب نوعية الحمص. ومن بعد هذه المدة الزمنية سوف نقوم بإضافة الزبيب. وبالنسبة للطهي دائما على نار هادئة. وهنايا من منكم جرب هذه الوصفة؟ شاركونا إجاباتكم أسفل في التعليقات. وكذلك سوف نقوم بإضافة ملعقة كبيرة من العسل وهي اختيارية. ونترك الكل على نار هادئة لمدة 5 دقائق. وغيكون بذلك طبق اليوم هو جاهز للتقديم. كانت هذه هي وصفة اليوم، نتمنى تكون نالت إعجابكم ونتمنى تجربوها وتبعتوا لي صورة على إنستغرام القناة أو تكتبوا لي بأنكم جربتوها أسفل في التعليقات. وما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك في القناة. نقول لكم شهية طيبة وإلى الملتقى مع فيديو جديد ووصفة جديدة دائما على قناتكم قناة مقلة. في أمان الله.